في هذا الفيديو الدراري غادي نحسبوا الانتغرال دوبل ديال لا فونكسيون x plus y على الدومين d. Le domaine d est défini par bien sûr x, y appartiennent à R2, c'est une partie de R2. Les conditions x entre 0 et 1 et y varient entre x carré et x. هنايا الدومين هذا الصراحه مكتوب مزيان تيبين لك الفارياسيون ديال x و y. الدومين هذا مكتوب مزيان يعني بلا ما نرسم الديسان نقدر نحسب الانتغرال ديريكت. مي مع ذلك انا نحاول نرسمو الديسان باش نعرفو البارتي ديال اللي تنانتيغريو كي دايره. نرسمو الدومين دي x varie entre 0 et 1 ou y varie entre x carré et x. غادي نرسم البارابول y égale à x carré ou la droite y égale à x. عندي la droite y égale à x وغادي نرسم البارابول y égale x carré. قال لك y ما بين x carré و x ما بين هنا و هنا. x varie entre 0 et 1 و y كي varie هنايا. دونك الدومين ديالنا هو هذا. غادي نحسبو دابا الانتغرال. البورن الاولى ديال x varie entre 0 et 1. البورن الثانيه y varie بين x carré و x x plus y. هاد x carré و x الفارياسيون ديال y غنكتب هنايا دي y و الفارياسيون الاخرى بارابول دي x. نحسب الانتغرال الاولى x y plus y carré sur 2 تجيني هنايا x carré plus x carré sur 2 moins x3 moins x3 moins x4 sur 2. ولا نخليها هكا نحط هاد ليكسبريسيون هادي هنايا ونكمل الانتغراسيون ديالي. حيت هادو لي بويسونس ساهلين في الحساب ماشي مشكل. الا ما بغيتش نجمع ماشي مشكل غير رد بالي مع الحساب. x3 sur 3 plus x3 sur 6 moins x4 sur 4 moins x5 sur 10 et تجيني 1 sur 3 plus 1 sur 6 moins 1 sur 4 moins 1 sur 10. شنو هو الدينوميناتور هنايا عندي 10 4 6 3 6 4 30 واقيلا ما كتقسمش على 4 وي ناخد 60 60 هنايا تجيني 20 plus 10 moins 15 moins 6 أجيني 20 10 30 30 moins 15 15 15 moins 6 9 sur 60 9 sur 60 غادي نسامبليفي par 3 أجيني 3 sur 20. نحسبو دابا الانتغرال دوبل ديال لا فونكسيون كوسينوس x fois y.
j'intègre par rapport à dx, dy. هنايا الدومين ديالي علاش كنانتيغري est défini par x entre 1 et 2 ou x fois y entre 0 et pi sur 2. هنايا الدومين الصراحه راه مكتوب مزيان ما نحتاجوش ديسان لان عندي الفارياسيون ديال اكس راه باينه ما بين 1 و 2 وهنايا غادي نجبد الفارياسيون ديال y عندنا اكس هنايا سوبيريور و ايكال 1 دونك راه اكس ديفيرون 0 نقدر نقسم عليه اجيني هنايا 0 و بي سور 2x. نحسب دابا الانتيغرال ديالي الانتيغري في الاول بارابور لاكس الانتيغرال من 1 2 والانتيغرال من 0 بي سور 2x. لا فونكسيون ديالي هي كوسينوس ديال اكس فوا y. هاد الفارياسيون الاولى راه ديال y دونك جانتيغر بارابور ل دي y وعاد نانتيغري بارابور ل دي اكس. غادي نحسب هاد الانتيغرال ديالي الاولى عاد نعوضها ونانتيغري بارابور ل دي اكس. دابا تنانتيغري بارابور ل y. الانتيغرال ديال كوسينوس اكس فوا y بارابور جانتيغر بارابور ل y هي 1 sur x sinus xy ما بين 0 ما بين pi sur 2x و 0 dx. الانتيغرال من 1 ل 2 غنعوض هنايا y ب بي سور 2x غتبقى لي هنايا سينوس بي سور 2 سينوس بي سور 2 راه هي 1 و ال y ديال 0 راه غادي تمشي هي تجيني 1 سور x dx. الانتيغرال هو ln دو x entre 1 et 2 اللي هي ln ديال 2.